دعوة الخير تاع ما يمشي. مشيت انا وياه العام اللي فات العمرة، قلت لها ما ادعي لي بعد في بالك حاجة اخرى. قالت لي ان شاء الله بربي راك تقضي ونمشي انا وياك. قلت كيما ها والله كيما ها، قالت لي ان شاء الله نقضي ونمشي انا وياه. ساعة والله عسنا ان شاء الله الحمد لله خرجت انا وياه، الحمد لله يا رب الحمد لله دعوة الخير. والبارح نشوف فيها في المنام والله نشوف رايحين وياها في المدينة، والله في المدينة عند مقام رسول الله. ساعة رب العالمين تحقق الامنية تاعنا خرجنا، وعقبها ان شاء الله كل في باله ان شاء الله كل يروح.